غريب يا مظلوم كربلاء، روحي وأرواح العالمين لك الفداء يا أبا عبد الله. ولهفتا لبنات الطهر حين رنت إلى مصارع قتلاهن والحفر رمينا بالنفس من فوق النياق على تلك القبور بقلب طائر ذعري، فتلك تصرخ واجدا وأبتا، وتلك تصرخ ويتمى في الصغر. فلو تروا أم كلثوم مناشدة والها وتلثم ترب الطاف كالعطر، ماذا تنادي؟ تنادي يا حامل الرأس عند الجثة تحتفظ بالله، يا إلهي لا تنثروا تربا على قمري، لا تمسح الدم عن أطراف لحيته، خلوا عليه خضاب الشيب والكبر. نظرت إلى قبر الإمام الحسين ونادت إجينا وعلى قبرك قعدنا، بالله إجينا وعلى قبرك قعدنا، قعدنا يا نخيناك يا عزنا وضمدنا. هذه المحامل قوم ردنا يا الأرض المدينة وطن جدنا، اتنادي يا نازلين بكربلاء قبور أخوتي، بالله خبروني شيبتني مصيبة يا نازلين بكربلاء عدكم دراية باللي تركناهم على الغبرة عراية، وين دفنوهم والبطل صاحب الراية؟ اللي مشيت بذمته قولوا اندفن وين، وزين العباد تلوح في وجه الكآبة ويم قبر ابوه الحزين والحسرات داب، وزينب تقل القبر يا ابني وين بابه، اتشفن ابن امي لو بقى من غير تجفين. اه يا ميتا ترك الالباب حائرة وبالعرايا ثلاثا جسمه ترك. يا الله إلى روح من اجتمعنا لأجله وسببه، جاف اللهم الأرض عن جنبيه
واصعد بروحه إليك ولقه كتابه بيمينه واحشره مع محمد وآله في دار كرامتك واخلف على عقبه في الغابرين وعندك نحتسبه يا رب العالمين. إلى روحه وأرواح المؤمنين رحم الله من يقرأ سورة المباركة الفاتحة مع الصلوات.